أول ما الواحد فينا تبدأ عنده كحة، أول رد فعل تلقائي هو كيف نوقفها؟ طول الصيدلية. على طول ندوروا على أي دواء يسكتها وخلاص. لكن ماذا لو كان الصوت هذا المزعج في الحقيقة صوت الجسم وهو يدافع على نفسه؟ هذه فكرة أغلبنا ما يفكرش فيها. اليوم عندنا مادة مثيرة للاهتمام، هي موجز قصير جدا اسمه دقيقة طبية من قسم الأحياء الدقيقة والمناعة في كلية الطب بجامعة الزيتونة. ومهمتنا اليوم إن نتعمق في الدقيقة هذه ونشوفوا كيف ممكن تغير نظرتنا بالكامل لواحد من أكثر الأعراض اللي نعرفوها. الفكرة المحورية في المصدر هذا بسيطة لكن عميقة جدا. تقول مش دائما الأعراض المرضية عدو، أحيانا تكون وسيلة حماية من الجسم. الله! وهذا ينطبق 100% على السعال. المصدر يوصفه بأنه مش مجرد إزعاج، لا، هو آلية دفاع ذكية للجهاز التنفسي. آلية دفاع ذكية، الكلمتين هذه ما يغيروا المعادلة كلها. بس كيف بالضبط؟ يعني شنو اللي يصير في الجسم ويخلي الكحة ذكية؟ شوفي، المصدر يستخدم تشبيه عبقري في بساطة. يقول إن الكحة تشتغل زي مكنسة ميكانيكية. مكنسة ميكانيكية؟ أيوة، تخيلي الممرات الهوائية متاعك تراكم فيها البلغم اللي معبي بالفيروسات والبكتيريا. الكحة هي القوة اللي تيجي وتكنس هذا كله وترضى لبرا. التشبيه هذا يوضح الفكرة تماماً، يعني الجسم فعلياً يقوم بعملية تنظيف ذاتية وأنا كنت أحاول وقفها. بالضبط. والنقطة الأهم إنها مش مجرد دفعة هواء قوية وخلاص. في تفاصيل أكثر؟ أكيد، العملية هذه تحفز حتى الشعيرات الدقيقة اللي تبطن القصبة الهوائية اللي اسمها السيليا. السيليا اللي هي الأهداب. نعم، الأهداب، تخليها تتحرك بشكل متناسق وتدفع المخاط والملوثات هذه كلها لفوق ولبرا. هي عملية طرد منظمة ومتكاملة. ومعناها بدونها الميكروبات هذه ممكن توصل لأجزاء أعمق في الرئة وتستقر هناك وتسبب التهابات ممكن تكون أشد خطورة. بس لحظة، الفكرة منطقية هلبة، لكن عملياً الموضوع مختلف. كيف يعني؟ يعني لما الواحد يقعد يكح طول الليل ومش قادر يرقد، آخر همه هي الآلية الدفاعية الذكية. كل اللي يبيه هو شوية راحة. كيف نوازنه بين حاجة الجسم للكحة وحاجة الإنسان للراحة؟ سؤال ممتاز وفي مكانه تماما، وهنا لازم نفرقه. المصدر يركز على الكحة المنتجة اللي معاها بلغم. أيوة، هذه هي المكنسة اللي تشتغل. لو نوقفوها ممكن نطول فترة المرض. لكن فيه نوع تاني من الكحة الجافة والناشفة. اللي تكون مجرد تهيج. بالضبط، تكون مجرد تهيج بدون ما تطلع في شيء. هذا النوع ممكن يكون مرهق للجسم بدون فائدة دفاعية حقيقية. وهنا ممكن يكون لأدوية تهدئة السعال دور، خصوصاً لو كانت تمنع النوم والراحة. معناها القصة مش كحة كويسة وكحة مش كويسة، بل كحة منتجة وكحة غير منتجة. هذا يوضح حلبة. في نقطة ذكرتها في الأول، قلت إن المصدر حذر من علامات الخطر. هذه نقطة مهمة جداً. شنو هي العلامات هذه؟ أكيد، وهذه أهم رسالة عملية لازم الناس تعرفها. تقديرنا لدور الكحة الدفاعي ما يعنيش تجاهلها أبداً. علامات الخطر اللي تستدعي استشارة طبية فورية تشمل مثلاً كحة معها حرارة عالية ومستمرة، أو صعوبة في التنفس وضيق في الصدر، أو لو الكحة استمرت أكثر من 2 ل3 أسابيع بدون تحسن. والأخطر طبعاً لو كان في دم مع الكحة. هذه مش إشارات دفاع، هذه إشارات استغاثة. تمام، الصورة هيك اكتملت. معناها الخلاصة مش مجرد اترك الكحة في حالها، بل افهم كحتك. بالضبط، افهم الرسالة. هي رسالة من جسمك. لو كانت منتجة فهي صوت جهازك المناعي وهو يشتغل، ولو كانت جافة ومؤرقة ممكن تحتاج مساعدة، ولو معاها علامات الخطر اللي ذكرتها فهي طلب مساعدة فورية. انتقلنا من فكرة العدو اللي لازم نسكتوه لحليف لازم نفهمه لغته. وهذا يخليني أتساءل، إذا كنا فاهمين الكحة غلط كل هذا الوقت، شنو هي الأعراض أو الإشارات الثانية اللي أجسامنا ترسل فيها كل يوم وإحنا نسارع في قمعها بدل ما نحاول نفهم الرسالة اللي وراها؟ سؤال يستحق التفكير فعلاً.